هلما نسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلما نسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلما نسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. إذ دعوت استجبت لي يا إله بري، في الحزن فرجت لي، ترأف علي واستمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى أنتم ثقيلو القلوب؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ فاعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا، الرب يستمع لي إذا دعوت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة الصدق وتوكلوا على الرب، كثيرون يقولون من يرينا الخيرات. قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا في قلبي. من ثمرة حنطتهم وخمرهم وزيتهم قد كثروا، فبالسلامة أرقد وأنام معا، لأنك أنت يا رب أسكنتني متوحدا على الرجاء. يا رب، لا بغضبك توبخني ولا برجزك تؤدبني. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد يا رب ونجي نفسي، خلصني لأجل رحمتك. فإنه ليس في الموت من يذكرك، وهل في الجحيم من يعترف لك؟ قد تعبت في تنهدي، أحم في كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي، عتقت في جميع أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، فإن الرب قد سمع صوت بكائي. سمع الرب تضرعي، الرب تقبل صلاتي. فليخزى ويضطرب جميع أعدائي، وليعودوا ويخزوا جدا سريعا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أضع الأفكار في نفسي والأوجاع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. الذين يحزنوني يبتهجون إذا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي، وأرتل لاسم الرب العلي. انظر إلي واستجب لي أيها الرب إلهي، أنر عيني لئلا أنام إلى الموت، لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا إلهنا ورجاءنا لك المجد.
إذ قد عبرت النهار أشكرك يا رب وأسألك أن تهب لي العشية مع الليلة بغير خطيئة يا مخلص وخلصني. المجد للآب والابن والروح القدس. إذ قد عبرت النهار أمجدك أيها السيد وأطلب منك يا مخلص أن تمنحني العشية مع الليلة غير مشككة وخلصني. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. إذ قد عبرت النهار أسبحك يا قدوس وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مغتالة يا مخلص وخلصني. إله واحد آب ضابط الكل خالق السماء والأرض كل ما يرى وما لا يرى وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور نور من نور إله حق من إله حق مولود غير مخلوق مساو للآب في الجوهر الذي به كان كل شيء الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب الذي هو مع الآب والابن مسجود له وممجد الناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية وأعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا وأترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي آمين. Oh.
تشفع بنا نحن الخطايا والقديسون المشرفون والرسل والأنبياء والشهداء وجميع القديسين تشفع بنا نحن الخطايا يا أبا الأبرار المتوشحين بالله المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح ويا أيها الروح القدس أيها الرب الإله يا حمل الله يا ابن الآب يا رافع خطيئة العالم ارحمنا يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا لأنك أنت وحدك قدوس أنت وحدك الرب يسوع المسيح في مجد الله الآب أمين في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل أنا قلت يا رب ارحمني واشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب إليك لجأت فعلمني أن أعمل هواك لأنك أنت إلهي لأن من قبلك هي عين الحياة وبنورك نعاين النور فابسط رحمتك على الذين يعرفونك أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة مبارك أنت يا رب إله آبائنا ومسبح وممجد اسمك إلى الأبد أمين لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك مبارك أنت يا رب علمني وصاياك مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك يا رب رحمتك إلى الأبد وعن أعمال يديك لا تعرض لك ينبغي المديح لك يليق التسبيح لك يجب المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين Yeah.
وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة نفس وجسد، واحفظنا من رقاد الخطيئة المدلهم ومن كل التذاذ شهوات الظلام الليلية. سكن جماح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحمات الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا وأرقد كل معقولنا الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا معتقا من كل تخيل شيطاني، وأنهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكرى أحكامك. وهب لنا أقوال تماجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام والعظيم الجلال، أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين.